السلام عليكم، مرحبا بالفيديو اللي وعدتكم به. عاد كتاب نزلوا لكم هو هذا الفيديو ديال العراضه اللي دارت لي صاحبتي ديال الطفوله. مشينا دوزنا واحد الوقيته زوينه، الصراحة كانت واعره، ضحكنا نشطنا تفكرنا الايام ديال الصغر ديال زمان. دارت لي واحد الاستقبال غزال، الله يخلي ليها وليداتها ويعطيها ما تمنات في خاطرها. دوزنا واحد العشية زوينه، خليكم مع الفيديو حتى الاخر، انا متاكدة انه غادي يعجبكم وفيه بزاف ما يتشاف، وضحكنا وفوجنا. نتمنى نتوما تفوجوا معنا وخليكم مع الفيديو، ما تنساوناش من like، جزاكم الله خيرا. السلام عليكم، صباح الخير عليكم. هو دابا نتوما كما كتشوفوا غادا انا وفنوستي غادي نمشيو ان شاء الله اليوم عند صاحبتي ديال الطفوله، صاحبتي عزيزه عليا بزاف. غادي نحاولوا نمشيو لعندها، كاينه في سلا جديدة، عرضات علينا رحبت بينا، الله يسهل عليها الله يجازيها بخير. وخليكم معنا نشوفوا عاود مدينة ديال سلا جديدة شوية وتساراو معنا، يلا خليكم. هو عاد غادي يخرج من راه هو هذا اللي كيدير سلا جديدة. فردوس مزيان، يلا سيرها فردوس. هو جاي، هو جاي، ها هو. صافي احنا وصلنا هنا، هاد اقامه ديال الرحاب هنا ان شاء الله غتهبط عندنا. انا اول مرة غنجي لهنا ما عارفاش. المهم هذه هي سلا جديدة كتشوفوا الشارع الكبير حتى العشية ان شاء الله ونخرج وندير لكم واحد الدويره هنايا شوية. بقى ما جاتش؟ ها هي، سيري يلا سيري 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 سير اريج انت الكبيرة. تبارك الله، يلا زيد. وصافي وهنا وصلنا للدار، كيف ما كتشوفوا العمارة زوينة ونقيه الصراحة، سلا الجديدة كلها غزاله تبارك الله ما شاء الله. الا بقى لي شي وقيت راني نخرج نضرب فيها دويره، ما بقاش مرة اخرى ان شاء الله. ايوا هنا كيف ما كتشوفوا هنا في الاستقبال ديالنا. ايوا بصراحة انا هنا جدتني البكيه، تفكرت الايام ديال الصغر والطفوله والصداقة ديالنا، واخا حتى دابا باقيين صحابات الحمد لله، ولكني راكم عارفين بحكم البعد والمسافة ما بقيناش كنتلاقاو بزاف. حستني بواحد الاجواء ديال الطفولة، كنشكرها بزاف بزاف مرة اخرى. ايوا صافي هنا كانت جات الوقيته ديال الغدا، كيف ما كتشوفوا كلينا اللي قسم الله. كبروا بينا الله يكبر بيهم. التصويره ذكرى قالك حتى كيعجبوني انا التصاور ذكرى. لا راه قلت لهم جاية عند صاحبتي. يلا فردوس بسم الله كل. بسم الله على ما قسم الله. كتكوتة مرحبا بكم. ايوا دابا بلاتي شوية وغنبخروكم، ندير لكم البخور الجاوي. ايوا دابا جا وقت كاسكروط، غادي نكاسكروطيو ان شاء الله باذن الله. رحبت بينا صاحبتنا العزيزة الغالية، كبرت بينا الله يكبر بها، نتمناو لها حتى هي داكشي اللي كتمنى في خاطرها يسهل عليها الله. يخلف عليك صاحبتي العزيزه. مرحبا بكم معايا عند صاحبتي العزيزه، راه احسن صديقه عندي ديال الطفوله. جيت عندها وكبرات بيا وهزت بيا، الله يعطيها ما تمنات في خاطرها. والحبابه حتى هما كانوا هنا تبارك الله عليهم، غزالين لينا والله يكثر خيرها. ايوا ان شاء الله الفيديو باقي طويل، خليكم معنا. انا ما ديريش السكر صاحبتي. الحليب ضروري تبغي ديري لي شي. لا، ديري لي قهوة كحلة. بغيتي شوية تكون هي لا، ديري. صافي، عطينا حليب. هاكا بنتي، بسم الله. ديري هاد. هو حليب. زهرة، زيدي وحيدة. غير هرسي شوية بالقهوه. كيف؟ ماما كتقلني. هاك. لا، عندي. مرحبا بك عندنا فاطمه. الله يبارك. مرحبا بك انت عزيزة، وبنتك. عزيزة وغالية، الله نهار يخليك. كبير هذا، والله الا نهار كبير هذا منين الله جيتي يكبر عندنا. فيك، لا يخطيك. وعاوديها ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله يا ربي. يا ربي. في هاد العطله. إن شاء في هاد الله. العطلة باني عاوتاني عندنا ان شاء يا الله. ودي. ها من ما جيت، غير من ما نجي معاك. مرحبا مرحبا، نهار كبير اختي. فين ايام الطفولة وايام الجوره وايام الله ويه. يا ودي، خلي داك الجمل راكب. ايوا اختي، انت بعدتي، انت اختي مشيتي لمكناس، ديك الساعة سكني غير حدانا. اختي سلا هرباتك حتى لمكناس، ويلي. لا لا، ما نسيتكمش، والله العظيم الا ديما في البال، غير وقت الضوء. ايوا مرحبا بك الله اختي. يكبر بك. مرحبا، الجوره القديمة الله يعمرها الله دار. يا ودي. الاخوة والحباب وشحال من حاجه. الله يخطي الجيران ديالنا القدام مرحبا. اللي ماتوا واللي باقيين حيين. مرحبا، نهار كبير هذا، والله الا نهار كبير. الله يخطيك علينا وخلاص. مرحبا بك اختي فاطمه، نهار كبير هذا منين جيتي عندنا، والله الا نهار كبير الله يسهل هذا. عليكم، والله العظيم الا عزيزين وغاليين. لا، مرحبا. راه الجوره القديمة وزيادة على ذلك الصحبه. مرحبا. ان شاء الله ان شاء الله، والله ما كنت عواله، وحق الله العظيم والله ما كنت عواله نيت. واش باقي مفكرة ايام الطفولة ولا لا؟ الله يا ودي، كل نساها، هذاك الشيء اللي باقي رابطني مع هاد خيتي هادي. ايوا صافي، الفيديو اللي هنا كيكون سالا. كنشكركم على حسن المتابعة ديالكم، وكنشكروا صاحبتي مليكة وكنقول لها مرحبا بك حتى انت عندنا، انت وخديجة ومينا والسعديه والبنات كاملين، مرحبا بكم عندنا في مكناس. غيكون نهار كبير وانتم الى فيديو لاحق، مع السلامه.